السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام، حياك الله. حبيبي، يا هلا مرحبا، شلونك؟ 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 تفضل استريح استريح. الله والديك. يا الله. يا الله. الله. شلونك شيخ؟ الله بالخير. الله بالخير والعافية. اليوم انا وديت عليك. اللي والله هم قالوا لي. إيه. وديت عليك، تعرف انا عندي بنية كبرت. ادري ادري. إيه. واريد لك خاف واحد يريد مرة اكون شوي خوش مرتب خوش وليد. ما تصدق انا زلمة يعني. ايه، يكون معروف شوية وعنده امكانية زينة. اعرف واحد انا صديقي. ايه، فيجي ان شاء الله يتقدم ويخطب، بعد تعرف الوضع مو امان وانا هم كبرت. صحيح. ايه، وكل شيء يصير، فانا اريد ازوجها قبل لا اموت. ان شاء الله انا هم بدي اعرف. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ما تغصب بيك البركة. ان شاء الله. ان شاء الله. يلا هسه الله كريم. انا اريد اروح. وين رايح بهالوقت؟ يا هم. جاي ماي. الله والديك. حياك الله، هلا بيك 100. حياك الله، هلا بيك هلا بيك هلا بيك. تفضل تفضل تفضل، خذ راحتك خذ راحتك. حياك الله، هلا بيك بعد. هاي بنت الشيخ الي والغير ما تصير الغير دو. السلام عليكم. يا هلا، السلام ورحمة الله. يا هلا يا كثيرة، حياك الله. كل الهلا، استريح استريح استريح. الله والديك. يا هلا يا كثير الهلا، نورتنا كل الهلا. استريح استريح. يا الله، مساك الله بالخير. الله بالخير والعافية. شلونك؟ الحمد لله. شلونك ابوي سعودي؟ الله يخليك. زين. الله يسلمك. شنو اخبارك؟ امورك؟ والله ماشي. سعودي ابوي لقيت لك مرة. ايوه. لقيت لك مرة. اي صارت له. من في شيء نخطبها؟ ان شاء الله بنتوكل. يلا. يلا مشينا ليه. يا الله مشينا مشينا. تفضل. الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يا الله. حياكم الله، هلا مرحبا. يا هلا مرحبا، شلونك؟ شو اخبارك؟ السلام عليكم شيخ. هلا بيك وليدي. شلونك شيخ؟ شلونك؟ الله يخليك شيخ. الله يخليك. استريح استريح شيخ. يا الله استريح شيخ استريح. مساكم الله بالخير. الله بالخير والعافية. تفضلوا، امر خدمة. والله شيخنا هذا صديقي. حياك الله، هلا بمية هلا بيك. سالف شيخ. حياك الله وليدي، هذا هلا. العلاج اللي جبته. إيه. وانت ظلت بيناتكم. تفضلوا، امر خدمة. والله شيخنا بعد جاينا كذا مدى المرة. إيه. جايين نخطب. حياكم الله، هلا بيكم. من المرة ان شاء الله؟ هذا. رايدينها. والله صديقي شعيب. شعيب، حياك الله، هلا بيك. السر الرسمي. ان شاء الله ان شاء الله خير. شنو شغلك عملك؟ والله عطال بطال لا شيء. عطال بطال. عندكم بيت شيء؟ والله هم بلا جار شيخ. جار. وين ساكنين انتم بالضبط؟ والله شيخنا يم الجامع يم السوق كلش. يم السوق. اي. ان شاء الله خير. انا بنيتي مربايه. ونعم التربية شيخ. ايه ونعم. ان شاء الله خير. وانا بنتي مربايه خوش تربيه. صحيح. اي شيخ طقاعه. ونعم. ايه، وبنتي ان شاء الله اريد لها عريس يكون خوش وبيت. صحيح. وانا معروف بالمنطقة. صحيح. ايه، فانت هسه تقومون منا. ايه، مالكم اي شيء عندكم. ايه، مال ولد انا ما انطي. ظلت يمك شيخ. لان اول وحده الطابقه، ثاني وحده بيت اجار. اي، لان انا بعد بنتي تعرف ان شاء الله عايشه بقصر. صحيح. اي، والقصر ان شاء الله ما محتاجه باي شيء، حتى خدم جبت لها، كل شيء موجود عندها. الله يسلمك. اي، وانا بنتي مدللها كلش. اي، فلازم انا اعطيها الواحد ان شاء الله يكون شهم وتبع وابن شيوخ. هذا هو اخويا، حياك الله، هلا بيك ابو حسنه، يا هلا مرحبا. صحيح. حياكم الله، هلا بيك 100. حياكم الله.